عديت يم شايب اسالف عالزمان الاولي، قال هن فخر عاشوا اخ يا عشرة هلي، كلها كانت غيرة تملك. قلت له بعد اشرح الي والطايح هم تعينون، قال الوقت لا ما يفيد يا ابن منين احكي لك، الخوة تريد جواب لو على الوضع ابديله، فراغ وايد يصح هواي وقت الفات عن جيلك، مو خاف احكي تهيض جروحي. شفته ينهت بالسوالف والدمع منطى مجال، ومن بعد فترة حكالي وقال اسولف لك خصال، الاخو يحن على خيه بهالزمن ما يصح محال، والطايح حمله يتركونه، الاخو ما يفارق اخوته وشود يبعد من هلا، هسه خوتهم دراهم اللي يملك اكثر كل هلا، كانت الواد من شامة الطاح حمله تعدله، واليوقع حست عيرونه، قبل ما توجد خيانة والاخو حزام الظهر، عن طمع كلها تجدم والقطع بيهم كثار، شاهدت هذا وقتكم وريت ما شاف النظر، والما يملك ما يردونه، قبل لو شخص واحد طاح تلقى الديرة ملتيه، هسه الاخو لا ينصاب خوته تفكر بديه، عشنا رحم الله والديك. قبل لو شخص واحد طاح تخدى الديرة ملتيه، هسه الاخو لا ينصاب خوته تفكر بديه، عشنا في السلف خوان يحن قلب الاخو الخيه، وخوتكم ما تسوى نهيمه. بهذا الوقت شود يصير تصح بيهم فر الدنيا، والمعسر ما حد يمر بيه جفوفه بخلو ممليه.